عليكم ورحمة الله وبركاته شبابكم، عن من حلقة جديدة من قناة بس خلاك النوتيلا. ام النوتيلا، يلا. معكم علي من قناة حسين ولا مع ال games. اليوم تحدي مع ضلعي وحبيبي واخويا وجدي وعمي وابويا وخالي حسنين. اللي ما يعرف حسين هو الشخص الثاني اللي يشترك بالقناة، هو يعني قائد القناة. يلا يلا، عوف النوتيلا. امور سرية. لا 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 لا، ما اكل والله والله نوتيلا. يلا. المهم يا شباب، اليوم عندنا تحدي تحشيش، تحدي شو اسمه كان تحدي؟ والله ما جيش الزعاطير. لا لا لا، عقاقي يلا. جيش العقرقي، جيش العقرقي هو عبارة عن انه انا وحسنين جهزنا جيش يكون متوسط تكلفته 2.3 او بس. 2.5، ما ادري، 2.5 مشان عندي واحد. فنبدا التحدي يا حبيبي ونوريك يا ويلي يا اخويا، هسه اوريك. يعني طبعا عندي خبرة باللعبة، ما شاء الله تبارك الله. okay، نجيب هذول، نجيب ال archer، نجيب هذول، نجيب ال archer. يا بويا يا بويا، نهجمت الدنيا. الله اكبر، بروح الثلج، بروح الثلج، بروح الثلج يا ابوي على خشمك. ما علي، ما اعرف شو اقصد. ما تعرف؟ تعال حبي تعال. تعال بامبا. لا يا البمبري، عافية عليك يا ابوي. طام هاي من جيش skeleton، خلينا نذب من هنا، نذب شو اسمه هذا، ال spear goblin. يلا يا حبيب، جيب لنا ال tower الاول يا ابوي على خشمك. هذا ال bomber ما نريده، يعني مضغوط. انت بامبا مثل مالتي. السبب 1 hit point، hit point اللي حبيب. يذمون تشكيلتك، انا قلنا ست تشكيله، ليش تزوق؟ يلا يا ابويا يا ابو، طقه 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 طقه. روح الثلج في طيب، لا ما يصير، كم مستوى اللي حتى مبين وايد، احتمال سحل، احتمال كبير. طيب يا شباب، حاخذ تشكيله هسه مع الزعاطيط، وحسين ياخذ تشكيله مال اقوياء حتى هو يقول. يلا. يلا، ليش لا؟ يلا. ولو سحلتك ترى يا شباب، بعدها الكاميرا يعني قاعد تشتغل، مو احيانا يصير خلل بموبازين فيقوم يعني يقدم. والد ما ادري يسجل. روحوا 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 روحوا، يلا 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 يلا. ما عندك شيء، ما عندك شيء، يلا ما. اخذوا ال tower، اخذوا ال tower يا حبيب. وما اخذ شيء، ما يلا يلا، لا تصير. يلا. ما اخذ اي شيء من البرج. طيب يا شباب، بس حسوي استراتيجية مع الزعاطيط، اخلي بيه بس ال Valkyrie وخلي لا، ما بيه army skeleton. هاي تشكيله زبالة طبعا. ها هي. للمساحه الثالثة كنت استعملها. يلا، انت تسوي استراتيجية مال اقوياء، يعني بس هذول ما غيرت غير بس ال Valkyrie وال skeleton يعني. انا مش كذا، هم اقوى شيء، ما اقوى من عندهم. يلا، حغير لا لك لا. اياهم. لا لا، عوف عوف، ما لا، حتى ما علي، لا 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 لا. يلا عبالي. يلا. انت ما تزعل وتبكي، لا تدخل يعني بالساحة ما الثلج على صوت ما علي. استانس استانس يا ابوي، اسمع الرعشة مال حسنين يا ابوي. تعال. انت ترمي وين؟ الاصبع. اي نعم، بالاصبع. يلا يا اخلاقك العالي. يلا حبيبي، على شغلات تقولها كيف؟ هذا حمى حسنين، حمى حمى. لا لا يا ابوي، لا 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 يا الله، لا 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 لا، ترى اخذ ال tower. تعال. والله عندك. تعال يا زبالة، تعال، تقعد ليك تقعد. أخا ثلج، شو اسمه؟ ادري ادري ادري، هاي بربك بعد. ال Valkyrie. طاح حظك حسنين. ليك انا العب شو اسمه مثلك، عندي ادمان انت انا عندي خبرة، ارجوك ارجوك لا تكلمني. شلون احشي بزيجي اخليه. يلا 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 يلا، اللي يفوز يا ترى الجاي لك هو انت نجمة واحدة ما اخذت يا زبالة. تعال تعال ابو الاصبع. هلا هلا هلا، طلعوا له هذول. الله عليك، مالتك مستوى 8. غير محاصري بال spear goblin. حلوة. يلا نقول بسم الله وتم الهجوم يا ابوي. بابا بابا بعد المعركة الحامية. لبيت لابويا. فضحتني. لابوك شنو؟ عيب بابا عيب. ذب اي شيء اثول. ما عندي. هاي طبعا ما تشكيلتي والله. يلا مثل ما يشوفون راح البرج. انزل نزل، ماش عذب. ما عذب شيء. يلا ما لحق الغضب. صح حظك. يلا هسه جه. بدل غدا تشكيلتي. لا لا لا. هسه ما مد. لحظاتني مثل هذا قلت. يلا هسه انت سوي استراتيجية. ما تسوي ايش بعدين. حسوي استراتيجية ثقيلة، يعني قبل اخسر لازم اقعد اجمع. تقعد تجمع؟ إيه. انت تقعد وتجمع. ايه يلا هاي bomb tower. ترى كل التشكيلات استعملتها في طيب. هاي والله ما prince. لعب على تشكيله، ما لعب على تشكيله. طلع صندوق سوى magic carpet، طلع لي بيه. انت اي والله طلع لي باحه. ايش طلع؟ ايوه. باحه طلع لي بيه. اموت منها، ما اعرف استعملها. الساحرة ليش؟ زينة زينة. ما اعرف استعملها. يلا اسد العب ضدي. يلا. كلهم ثقال، 7 5 9. ابن ابوك صدى. والله. ابن ابوك تصدى هذه. يلا. يلا لا خلينا نغير شوي روتين. اوديك ساحة حلوة. شلبنا شلبنا. تبغى عارفك لما ينزل منها. ضحكنا عليه ضحكنا عليه. هلو هلو خربانة جماعة الخير. عندك اخ البربري. هلو هلو قاعد تسويني يا ابويا. هاي رقصة. watch me now. ولا لا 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 تقتلوا. هلا هلا هلا. خرب يومك حسنين. ايش قد لوتي. استراتيجيتي هي هاي، لازم ما نروح لاخوي. الله اكبر احيي. الله حسنين، تنتبه منو جايك؟ تعال. ده تنتبه منو جايك؟ اي ده انتبه، عرفت من وجون خوش. ايه شو اسمه ال golem يا حبيبي. لا البوع. لا يلا لا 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 ساعدوه. والله احدقكم اذا يا ابوي. عمي اقتل ال bomber بعد ما ادري شو والله. لا ال bomber. يلا حرحمك شوية. تعال يا ابوي. الله اولي الله اطق يا بعد عمك. باع ايش حيصير بال golem. الله هاي يعني حسنية اولي الله لك هالصار خرب منه. لا ضاعوا اثنينهم يما الولد يما ضاعوا حرامات. لا ابن اقعد. ابن القحبة. ده اقصد ال bomber. بس عيب يا حسين الكلام. يلا ها غادر خصم المباراة. غادر الخصم المباراة. غادر الخصم المباراة يا حبيبي. شباب غادر المباراة. شباب شباب تم السحب. اي GTA. لا بربه. طيب يا شباب مثل ما شفتوا سحبنا حسنين عدة مرات وياه فزناه وبكيناه ودمعناه ودمرناه. وقبل ما الحلقة لا تنسوا ال like، favorite، subscribe كالعادة مع.